انثى، اللهم بارك. انثى الاخوان، هذه هي مرا ب100 راجل. تبارك الله ما شاء الله. السبع ديالي يا الاخوان ان شاء الله راه غنحط هذا الذكر هو واحد الانثى top، احسن كوبلا ديال الكاديطانو عندي. شي واحد اللي بغى يدير مشروع انصحو انه ياخذ هاد الجويجه هادي، اللهم بارك وزيد في ذلك. شي واحد اللي بغى يخدم الاخوان، ماشي شي واحد اللي بغى يتولع. كوبلا لازم نحط لكم الانثى باش تشوفوا. انا الاخوان اللهم بارك، وانت دايرة بحال الذكر. المهم الاخوان بالنسبة اللي بغى يدير مشروع مشريع صغير، كنصحو ياخذ هاد الكوبلا. احسن بداية ممكن يديرها شي واحد هو ياخذ كوبلا ديال الكاديطانو top بحال هادي، خدامه بال garantie، غنبيعها لك بال garantie. الذكر كيلقح 200 300% ما شاء الله، من يعني البيض ديالو دائما كيعطيني البيض عامر. والانثى اللهم بارك ديال واحد المولوع كبير، والكبير هو الله عز وجل، من احسن المواليع ديال الكاديطانو في المغرب. المهم كوبلا غنطلب فيها شي شوية الثمن. راني صورت واحد الفيديو واخا طولته شي شوية، هضرتها عرضتها في ال ring، وبغيت ندير واحد الفيديو مسبق، يعني كوبلا غنطلب فيها الثمن بالنسبة لشي واحد اللي بغى يخدم، اللي كيعرف يخدم بالحمام وبغى يخدم، ولا حتى اللي ما تعرفش نوريه، ياخذ كوبلا وحده، ياخذ معاها جوج ماكينات، يعني جوج كوبلات ديال ال voyageur، ويتكل على الله. نوريه الطريقة، ولادها انا نشريهم منه، والله تنشريهم منه. اللهم بارك. جويجه top الاخوان. الانثى راه واخا عندها ال caractère قبيح، ولكن هاد الذكر هذا راه كيروضها، ما كاينش. تبارك الله. هانتوما الاخوان خدامه هي وياه وعطاو العامر.